السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أصدقائي الكرام متابعينا في كل مكان، متابعين قناة Arabic SketchUp، أهلا بكم. خلصنا معانا أول مرحلة وهي مرحلة الرسم معانا، ورسمنا أو خدنا كل الأدوات اللي هي هتتيح لك إنك ترسم في قلب الكاد. فطبعا زي ما قال عندك أدوات رسم عندك أدوات تعديل وهي أدوات مهمة جدا. طبعا 16 درس منهم حوالي 14 درس اللي احنا دوتنا على كل أدوات الرسم اللي هتستخدمها في قلب الكاد. نخش في تاني قايمة معايا وهي قايمة الموديفاي. قايمة الموديفاي بالظبط هي القايمة ديت للتعديل معايا. التعديل بالظبط زي ايه؟ عندي خط عايز اقسمه، عندي خط عايز مثلا داخل جوه خط افرغه، الكلام ده كله. عندي خط عايز اديله مثلا اوفست ليه اللي هو يتحرك قدامي مثلا اتنين، عايز انقل الخط، عايز اعمل كوبي الخط انه يتكرر معايا كذا مرة، فبقى ادوات الموديفاي. طبعا ادوات الموديفاي كتير، احنا هنستخدم دول اكتر حاجه الناس بتستخدمها بالاختصارات بتاعتها، ثم هننتقل للمرحله اللي تحتها برضو عشان نفهمها كويس. نيجي لاول اداه معانا النهارده وهي اداه الموف. يعني ايه اداه الموف بتاعتي؟ الموف هو ان انا عندي مستطيل زي ده، تمام، فبقدر ان انا انقله في كمان في حته تانية. يعني المستطيل مثلا كان معايا هنا، وليكن ده مخزن معايا او كرسي، فعايز انقله فبنقله بالظبط لناحية تانية بمسافة معينة من مثلا من أي ناحية. يعني مثلا ممكن أكون ماسكه من الناحية دي من الخط ده، ممكن أكون ماسكه من الخط ده، ممكن أكون ماسكه من الخط ده عشان أوديه الناحية التانية. طب فهمنا إزاي؟ أول حاجة الموف عندي موجود من فوق أهوت، أو من موديفاي ألاقي عندي أمر الموف هنا، أو بالاختصار الشديد اللي إحنا بنستخدمه حرف الإم معايا. هيظهر لي أول واحد. نيجي بالظبط نرسم التاني مستطيل. عشان نعمل موف، يا اما احدد الشكل بتاعي الاول ثم اضغط حرف الام عشان امشي بيه، يا اما اضغط حرف الام الاول ثم انتقل لموف. انا في العموم بحب اختار الشكل ثم انتقل بيه. المرحله الاولى معايا الشكل الاولاني اهوت، اروح دايس عليه، حلو، وادوس حرف الام، اقول له موف. اوكي، انا كده اخترت الشكل واخترت الاداه. تالت حاجه معايا ان انا احرك الشكل معايا ده، فعايز احركه منين بالظبط؟ فقلت احركه من الطرف هنا ومشيت بيه مشيت بيه مشيت بيه، شايفين؟ مشيت بيه من اول النقطه ديت لحد هنا، مثلا عايز امشي الى 40. اوكي كده مشي 40 بالظبط. طب نشوف حاجه تانية. ما مثلا معايا ده الخط، وليكن دي حيطه، ومعايا الحيطه ديت الناحيه التانية، حلو، وليكن ده كرسي. بس كده لحظه، كرسي هو بالظبط عايز اروح اوديه هناك بالظبط. اعمل موف ام، ثم مثلا امسك السنتر، عايز تمسكه من الحرف ده مثلا، من الحرف اهوت عشان يوصل لحرف الناحية التانية. حلو، فهمتوا المقصد بتاعي؟ او مثلا سنتر كبير اهوت، لاين تاني معايا، ده سنتر اهو. قال لي بالظبط يا باشا انت معاك الكرسي ده عايزك تحطه في سنتر الدايره دي. هروح دايس حرف الام وهو امسك السنتر اهو بتاع الدايره، شايفين؟ اشيل بس امر القرص معايا واجي اهو احطه في قلب النص معايا بالظبط. تمام تمام. في ان انا ادوس موف الاول ثم اتيح ليا يقول لي انت عايز مثلا حددت الشكل ده خلاص كده ولا في حاجه تاني؟ لا، اقول له مثلا حدد لي الشكل ده، خلاص حددت الاثنين دول، اقول له انتر. تمام. يقول لي بقى انت عايز تمسكه منين؟ اول ما يجي لك حرف ازاي تعرف بيقول لك انت هتمسك، انت عايز بقى يعني ايه تحرك الشكل. فقلت له عايز احركه من تحت هنا. طب ماشي، في حاجه حلوه قوي. تخيل الحيطه ديت والحيطه دي كانت عباره عن محل، وجنبها كمان حيطه وحيطه، محلات جنب بعضها، وده مثلا حاجه محطوطه ادوات او اي حاجه، فعايز احرك الاتنين دول بحيث يكونوا موجودين على نفس المحل ده، نفس المحل ده، نفس المحل ده. الامر سهل. ايه هو؟ مش لازم احدد من نقطة الشكل اللي انا هحركه، ممكن مثلا من النقطة ديت، فاهم؟ وهيتحرك معايا للنقطة دي. فهمتوا المقصد بتاعي؟ ان انا بختار شكل ثم بختار الاداة بتاعتي، ثم تالت حاجة بختار النقطة اللي انا عايز احركها من، احرك الشكل، يا اما احرك الشكل من نقطة جواه او من نقطة على اطرافه، يا اما من نقطة تانية بعيدة. فاهمين معايا؟ هي بالظبط ده اداه الموف بتاعتي.
ممكن ادوس سيلكت اهوت، وادوس سيلكت وادوس سيلكت وادوس سيلكت اهو سيلكت، ثم حرف الام واتحرك زي ما انا عايز بالظبط. اوكي. عندي حاجه اخيره قبل ما نخلص الاداء معايا، وان انا مثلا بعمل موف، هيجي لي حاجه اسمها هنا ديسبيسمنت، اللي انا بالظبط احرك من نقطه الزيرو زيرو، فاول ما ادوس عليها بص بيحرك لي من اول الصفر زيرو. فانا ما بحتاجهاش الصراحه يعني، فاهم؟ انت لو عندك محاور تمام، بس انا عامه ما بحتاجهاش. بس دي كده النهارده اداه التعديل معايا الموف. كده كده يكون خلصنا حلقه النهارده، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.